عليكم ورحمة الله. المهم غادي نكمل لكم لي سيزم. وصلنا لي زونتيزمي كي ستركتور انترن دو جلوب، يعني هذوك لي سيزم كيفاش كينتشروا في البنية الداخلية ديال الأرض. L'évolution de la vitesse de propagation des ondes P et S en fonction des couches internes du globe qu'ils traversent montre que figure 6. هاد لا فيغور هذه هي ستركتور انترن ديال لا تيغ، لو نوايو انترن لو نوايو اكسترن لو مونطو وعاد لا كروت يعني فيها لي توسفير وداكشي. المهم هما هادو لي زوند بي و اس. المهم لي زوند بي و اس و ال. بالنسبه لي زوند بي راه كينتشروا على مهم مستوى الارض كامله، ولكن بالنسبه لي زوند اس قلنا ما كتنتشرش في البلاصه اللي كيكون فيها الليكيد اولا المهم كتنتشر هي غير في السوليد صافي. داكشي علاش هاد الخط داير بحال هكا. بالنسبه لل حتى راه مهم راه هي كتنتشر حتى هي في كل شيء. المهم بالنسبه ليفولوسيون دو لا فيتيس هذه نفس الحاجه اللي مكتوبه تما معاودينها. لا فيتيس دي دو تيب دي زوند بي اس. Les ondes PIS augmentent de manière relativement constante jusqu'à une profondeur de 3000 km. Donc les roches traversées deviennent de plus en plus denses du fait de la pression plus intense qui a plus d'influence que l'augmentation de la température. قال لك السرعه ديال هاد جوج الانواع ديال الموجات بي و اس كترتفع بواحد الطريقه اللي هي نسبيا ثابته حتى كتوصل لواحد العمق ديال 3000 كيلومتر. يعني دوك الصخور اللي كترافيرس يعني اللي كتعبرها كتكون بليزون بلي دونس، يعني كتكون كثيفه والبريسيون بلي انتونس يعني كيكون شديد بزاف و بلي انفلونس يعني كيكون عنده واحد التاثير كبير مع l'augmentation ديال لا تمبيراتور. Au passage du manteau inférieur au noyau externe, la vitesse des ondes diminue de moitié, chutant à des valeurs voisines de 7 km/h, alors que les ondes S sont brutalement stoppées car elles se propagent pas dans les liquides. قال لك هنايا مهم قال لك او باساج من لو مونطو انفيريور حتى لو نوايو اكسترن، يعني من لو نوايو من لو مونطو فيغ لو نوايو اكسترن. هاد لي زوند بي كتكون هكا طالعه ومن بعد كتنخفض، ولا وفي لي زوند اس قال لك كتكون غادا حتى كتوصل لسميتو كتحبس، حيتاش ما يمكنش هي ما كتكونش في لي ليكيد، يعني النوايو اكسترن كتكون ليكيد وما يمكنش ليها ما كتوصلش هي البلايص اللي كيكون فيهم ليكيد، كتبروباغا غير في البلايص اللي كيكونوا سوليد. هادشي اللي قالوا لينا هنايا. بريتالمون قال لك او نيفو دو باساج دو مونطو انفيريور، يعني قال لك في الباساج ديالها من لو مونطو انفيريور حتى لو نوايو اكسترن لا فيتيس ديال السرعه ديال هذوك الموجات بي ديموني ا مواتي، يعني كتنخفض chutant à des valeurs voisinage de 7 km في الساعه. الوغ ودوك لي زوند اس يعني الموجات اس فجاه كتوقف، راه كما شفتوا هذا الخط الاخضر فين واقف كتوقف حيتاش السبب علاش وقفات حيتاش ما كتنتشرش لينا في البلايص اللي كيكون فيهم الليكيد، كتنتشر لينا في البلاصه فاش كيكون سوليد. On remarque par ailleurs qu'à ce point la densité augmente brusquement. قال لك كنلاحظوا باللي ديك النقطه ديال لا دونسيتي كترتفع فجأة
لا كوز دو سي بريسك شونجمون ديال لا كومبورتمون دي زوند، يعني قال لك السبب ديال هذا التغير المفاجئ هو الكومبورتمون ديال هذوك الموجات، يعني المحتوى ديال هذوك الموجات. est dû à un changement des propriétés chimiques des milieux traversés، يعني قال لك راجعه لواحد التغيير في الخاصيات الكيميائيه ديال الوسط traversé، يعني اللي كيتعبروا اللي كدوز منه. Bien que la densité soit plus élevée, le milieu traversé est plus fluide et ce que contribue à ralentir les ondes. قال لك هذيك لا دونسيتي كتكون مرتفعه ولو ميليو ديال العبور كيكون بلي فلويد، كيكون فلويد بحال كيكون فيه السائل، يعني كتكون فلويد. لي زوند سيزميك مهم نفس الجمله ثاني كتعاود هادشي لي فالياسيون ديال الفيتيس. غنمشيو ensuite lorsqu'on se rapproche du centre de la Terre, la vitesse des ondes P augmente légèrement. قال لك ملي كنقربوا لو سونتر ديال لا تير، ملي كنقربوا للمركز ديال الارض، هذيك السرعه ديال لي زوند بي كترتفع ليجيرمون، يعني كترتفع puis se stabilise environ 12 km في الساعه dans le noyau interne. قال لك من بعد كتستقر في حوالي 12 ملي كتوصل 12 كم في الساعه كتستقر في le noyau interne. La pression étant toujours de plus en plus intense، يعني قال لك الضغط ولا سميتو كيكون دائما اكثر فاكثر شده، يعني كيكون شديد بزاف. لو ميليو ترافيرسي par les ondes deviennent de plus en plus solides، يعني داك الوسط اللي كتدوز منه كيكون plus en plus كيولي solide، يعني كيولي صلب. ce qui contribue à l'augmentation، يعني ملي كيدي باش تكون عندنا واحد الارتفاع في السرعه ديال الانتشار ديال الموجات. les ondes P se propagent plus rapidement que les ondes S. C'est cette propriété qui permet de localiser un sisme. قال لك الموجات P كتنتشر بسرعه من مقارنه مع الموجات S. قال لك هذه الخاصيه هذه اللي كتسمح لنا باش نشوفوا لي سيزم، باش نلوكاليزيو ولا نعرفوا البلايصه فين كاين لي سيزم. Les ondes sismiques sont enregistrées en plusieurs endroits du globe par des appareils appelés sismographes. قال لك هاد الموجات الزلزاليه كيتم التسجيل ديالها بواحد في بزاف ديال المناطق في الجلوب، يعني في الارض بواحد لاباري، واحد الجهاز اللي كيتسمى سيزموغراف. Ces derniers sont capables de soutenir des variations dans les roches, lesquelles sont transmises à une aiguille qui désinscrit sur un cylindre qui tourne à une vitesse constante sont obtenus un enregistrement du type ci-dessus. يعني هو كيفاش كيكون داك، هذا هو الجهاز السيزموغرام، وهذا كما ماشي هو هذا. يعني ملي كيكون عندنا واحد الاهتزازات الارضيه، مثلا كتكون عندنا واحد لا ريبتور ولا كتكون عندنا واحد الفاي، كيكون عندنا واحد الكسر ديال واحد لاغوش، يعني كيكون في الفويي كترسلو واحد دي زوند هكا للسيرفاس ديال لا تير. من بعد كتحرك هذا الجهاز هذا وكيبقى يسجل لنا موجات، كيسجلهم لنا، وهما هادو كيكونوا بحال هكا كالم سيزميك. يعني هنايا فاش كتمسطم هذه بحال داكشي ديال دقات القلب، ملي كيكون الخط مستمر وبحال هكا يعني كتعرف بلي الشخص مات، وملي كيكون باقي فيه التذبذبات بحال هكا. لو بروميي زوند اللي كيبداو يبانوا هما لي زوند بي، هما اللي كيبداو يبانوا داكشي فاش حيت هما كيكونوا بلي غابيد، يعني وعاد كيتبعوهم لي زوند اس. والكيبانوا لينا عاوتاني لي بروميي ديما هنايا كيكون الكالم واحد بين دوك الموجات هادو، ما بين الموجات بي و اس، ما بين هاد الموجه هادي وهادي اللي هنايا وهادو تاني كيكون واحد الكالم سيزميك، يعني كيكون واحد الكالم كيستريح. المهم هادو لي بروميي اوند اس ساعات كيبانوا لينا عاوتاني لي زوند دو رايلي اولا دو لونف. نكملوا.
on a lieu donné comme les ondes P arrivent. دابا وصلنا لبدا اللوكاليزاسيون دان ترومبلومون دو تيغ على سيرفاس دو لا تيغ، يعني نعرفوا فين البلاصه فين كيكون واحد الترومبلومون دو تيغ في الارض. On a lieu donné comme les ondes P arrivent en premier, il y aura sur l'enregistrement sismographique un décalage entre le début d'enregistrement, les deux types de ondes. Si par exemple il y a un retard de 6 minutes des ondes S par rapport aux ondes P. قال لك واحد المكان مثلا بحال لي زوند P كيجيو لينا هما الاولين، بحال هادشي اللي كاين في هنايا. هادشي ثقيل. المهم كيكونوا عندنا بحال هاد البلاصه هادي اللي تم تسجيل شي بلاصه مثلا تسجل فيها واحد المسياز، كيكونوا لي بروميير اوند اللي كيبانوا لينا هما لي زوند بي. هادشي اللي قالوا لنا هنا لي زوند بي اغيب لو بروميير هما اللي كيجيو لنا هما الاولين. قال لكم كيكون عندنا واحد لونغيسترومون دو سيزموغراف، يعني ملي كيجيو هما الاولين هو واحد لونغيسترومون sismographe, un décalage entre le début d'enregistrement des deux types des ondes. يعني كيكون واحد الديكالاج. دابا مثلا تسجلت لنا لوند بي ما غاديش تلحق هذا في البلاصه لي زوند اس، كيكون واحد الديكالاج ما بيناتهم كيتعتبر ب6 دقائق، يعني كيكون بيناتهم واحد الديكالاج ديال 6 دقائق عاد كتجي لنا لي زوند اس. هادشي اللي كيبين لينا في هذه الوثيقه هذه. ها هو اللي ثاني خليت نت الوثيقه هنا ماشي علاقه. المهم كما قلت لكم كاين واحد الديكالاج ديال 6 دقائق ما بين لي زوند بجوج، ما بين لي زوند بي ولي زوند بي ولي زوند اس، وكيكون واحد الكالم سيزميك. Les vitesses de propagation des deux types d'ondes PS dans la croûte terrestre ont été établies et on possède par conséquence les courbes étalonnées comme ci-dessus. المهم هاد المبيان ديال المهم لو طون ديال البروباغاسيون بدلاله سميتو ديستانس دو ليبيسونتر، يعني المسافه اللي كتكون ما بين دوك الانتشار دوك الموجات اللي يوصلوا لنا ليبيسونتر اللي كيكون في السيرفاس. كاين عندنا هادو خصكم تعقلوا عليها، هادو كاين عندنا 4.5 و 7.5 و 6، يعني لي بروميي زوند بي راه كيكونوا في 7.5. شنو هي هادي 7.5 ما عرفتش ميلينا نوصل. ما عقلتش حتى نعرف الوحده ونقولها لكم. ويلي مالي مكلخه لا حول ولا قوه الا بالله. المهم 7.5 مينوت و لي زوند بي هما لي زوند بي بالاحمر كيكونوا عندنا لي زوند اس هما هذا اللي بالاحمر، وهادو لي زوند بي. قلنا لي زوند بي هما اللي كيوصلوا هما الاولين، يعني كيبان لنا في مثلا 7.5 مينوت، وهاد 6.6 مينوت في لي زوند اس. غادي نشرحو هنايا. قال لك pour franchir une distance de 200 km l'onde mettra 4.5 minutes. هي 4.5 مينوت راه كاينه في داك سميتو. alors que les ondes اس مترا قلبتهم انا في الاول لي زوند بي حيت قلنا هي اللي كتجي الاول، هي اللي كتكون في 4.5، عاد كتجي لي زوند اس في 7.5 مينوت. il y a un décalage de 3 minutes، يعني كاين واحد الديكالاج بيناتهم ديال 3 دقائق. pour un siège donné il s'agit de trouver à quelle distance sur ce graphique correspond décalage obtenu sur l'enregistrement sismographe. المهم هادشي ما كاينلاش نقرا، هو كاين هنايا. يعني قال لك فاش خداو ماشي فاش خداو لينا واحد لا ديستانس ديال 200 كيلومتر، بانت لينا لي زوند بي في 4.5 مينوت، حيت هي اللي كتكون بلي رابيد، يعني هي اللي غتبان لنا هي الاولى. من بعدها بانت في 7.5
ديال الدقائق بانت لينا لي زوند اس، كاين واحد ديكالاج بيناتهم ديال 3 دقائق. واختارينا مثلا عاوتاني 500 كيلومتر بانت لينا في 6 ديال الدقائق. هادشي اللي هي قالوا لنا هنايا، قال لك لا ديستانس كي كوريسبون ان ديكالاج دو 6 مينيت اي دو 500 كيلو، يعني واحد المسافه اللي كيكون فيها واحد الديكالاج ديال 6 دقائق هي ديال 500 كيلومتر. غنقرا لكم هادشي اللي بالزرق واش غيكون مهم. pour connaître ce point il nous faut au moins 3 stations d'enregistrement situées en des lieux différents. قال لك باش نعرفوا هاد لي بوين، هاد لو بوين هذا قال لك خصنا نديرو واحد 3 ديال، على الاقل واحد 3 ديال لي ستاسيون ياك ديال التسجيل باش نسيتوي يعني واحد 3 ديال لي ستاسيون باش نسجلو كيكونوا في واحد البلايص، واحد المواقع اللي هما مختلفين. هذه كتسمى هاد لا ميثود هذه قال لي كي انغيستري لا composante verticale des ondes PS si qu'on appelle la méthode des 3 cercles، يعني كتسمى لا ميثود ديال 3 cercles. شوفوا هاد لا ميثود هادي، لا ميثود des 3 cercles onde empreinte de trajet le plus court on considère donc, mais cela reste une approximation de le trajet est une ligne droite. المهم غادي نحبس الفيديو هنا ونكمل لكم في فيديو واحد اخر، نشوف نسجلوها دابا نيت واقيلا. المهم باش ما يجيش تاني الفيديو طويل حيت كيصعب ليا نحطو في اليوتيوب. المهم